وفعلا المعكيزات، اول حاجة باش ينجح معنا هذا المساج كنديروا ال gommage للقدمين ديالنا باش كنديروا ليهم التقشير، كنحفزوا الدورة الدمويه. وشحال من واحد فينا كيرجع في العشية من الخدمة ولا الشقة ديال الدار كنحسوا بروسنا مطحونين بالعيا، الراس كيضر، الظهر كيضر، المعدة مقلوبه، وكنفكروا غير فوقاش نتلاحوا في الفراش. اليوم غنشارك معكم واحد الحاجة بسيطة ديروها غير في الدار ديالكم وما غاديش تاخذ لكم الوقت بزاف. وكيف ما قلنا السر باش ينجح معاكم هذا الشيء كامل خاصنا نديرو هاد ال gommage هو الاول، فهمتوني ياك؟ حيت هو الساروت ديال الراحة ديال الجسم. واليوم غادي نخدمو على الباطن ديال القدمين، ياك فهمتوني؟ الله يعطيكم الصحة. المهم بنيتات تهلاو ليا في روسكم، تهلاو لي في روسكم، ديروا هاد ال gommage. المهم نقول لكم المكونات اللي فيه العكر الفاسي، فيه الزيت اللي عندكم، وفيه السكر الخشن، وفيه الكوك. هادو هما المكونات اللي درت انايا. كتبقاو دلكو مزيان بحركات دائريه، دلكو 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 حتى كتحيد داك الجلد الميت. عرفتي راه الرجل كي كتبقى واعرة رطبه، واحد الحموريه كتبقى في الرجل ديالك غزاله غزاله، خصوصا البنيتات اللي كيلبسوا الصنادل في هذا الصيف. عرفتي رجليكم كي غيوليو يبانوا واعرين الصراحة. المهم البنات من بعد ما تساليو هاد ال gommage هادي مده 5 دقائق وانتم كتقوموا في رجليكم، غتمشيو تغسلوا رجليكم بالماء دافي. ملي تغسلوا رجيلاتكم بالماء دافي يا لاله غادي نجيو نمسحوهم بالفوطه ديالنا، وديك الساعة ان شاء الله غادي نقول لكم شنو غادي نديرو في المساج ديالنا. المهم بنات نتوما بعد ما غسلت رجيلاتي ومسحتهم شوفوا كيبانوا رجيلات زوينين وحمرين ورطبين. ما مازال الاضاءة ما مساعدانيش، ما عنديش ال ring light باش نبين لكم الاضاءة مزيانه. المهم قولوا لي تيسهل الله ونشريو الاضاءة. اول حاجة كديروها كدهنوا بزويته اللي عندكم، انا كندهن بزويته بلديه، وانتم تقدروا ديروا اي زيت عندكم. كنبقاو ندلكو الرجلين بديك الزويته حتى كندخلو فيهم الزيت مزيان وكنسخنوهم. طبيعة الحال نتوما غديروا الرجلين بجوج، انا غنصور لكم دابا غير رجل وحده باش ما يديوش ليا الوقت بزاف، ياك نتوما تكونوا مرتاحين، خذوا راحتكم، ديروا 20 دقيقة اللي بغيتو. اول حاجة كنبداو بها البنات كنضغطوا على الصبع الكبير ديال الرجل. الا كان راسك من فوق وكيعطيك الصداع وما كتركزيش ضغطي على الراس ديال الصبع الكبير المدة ديال 30 ثانية حتى دقيقة، وغتحسي بالضغط بدا كيخف عليك. ولا كان نيفك مخنوق ولا الجوانب الانفيه ضراك، دلكي الجانب ديالو ياك، وغتشوفي النفس بدات كتسرح ليك. اما الاصابع اللي حدا الصبع الكبير هادوك الجوج فهما الساروت، هما الساروت ديال العياء ديال العينين من التليفون والتلفازات، فهمتي؟ المهم انا غادي نشرح لكم وانتم غادي تشوفوا شنو كاين تما وغادي تطبقوه. دابا دزت لهادوك الاصابع اللي دويت لك عليهم، اللي دويت لكم دابا عليهم. عقبلوا لي راني شوية ماشي هي هذيك. وكنهبطوا بشوية للجهة ديال تحت الاصابع مباشرة، هاد البلاصة العريضة كتخرجي من الصدر التنفس، فهمتي؟ تتنفسي يعني مزيان، وقريبه ليها النقطة اللي كتهدن دقات القلب، فهمتي؟ الا كنتي مقلقة ولا متوترة كتهدنك. وغادي نجيو دابا لوسط القدمين، هاد البلاصة الخاويه، هذا هو المركز الجهاز الهضمي. الا حسيتي بالثقل في الماكلة ولا نفاخه في الكرش، دلكي هاد البلاصة بضغط خفيف ومساج دائري، كتعاون المعدة والامعاء يرتاحوا، وكتمشي حتى للكلاوي باش كتصفي الذات من السموم يا احبائي. نتمنى تفهموني شوية. ايوا كتبقاو تضغطوا على ديك البلاصة، تخفف التوتر. وإلا كنتي من الناس اللي كيجيهم الارق وكيطير عليهم النعاس في الليل ولا ظهرك مزيار، ضغطي على هاد البلاصة وعلى اسفل القدمين في البلاصة ديال الكعب اللي لتحت، وفي ديك البلاصة بالذات ضغطي عليها بهاد الحركة اللي كتشوفي، ياك مزيان. المدة ديال دقيقة او 30 ثانية ديال المساج. هاد البلاصة كترخي العضلات كامل وكتخليك تنعسي نعاس اللي هو خفيف وعميق كما كنقولوا. المهم البنات تبعوا هاد المساج كامل، صدقيني من ورا ما غديريه جربوه مدة 15 دقيقة قبل ما تنعسي، 20 دقيقة. عطي راسك الوقت وتهلاي ليه في الرجيلات قبل ما تنعسي، وديك الساعة ان شاء الله فاش غتفيقي الصباح مازال ما ساليناش غادي تشوفي واحد النتيجة اللي غتعجبك وتحسي براسك اصلا نتيا تحسي براسك مزيان à l'aise بخير. الرجيلات هما هادوك مشى منهم العيا، الدماغ، الظهر، فهمتي؟ داومي عليهم يوميا غادي تحسي بواحد التحسن اللي هو كبير، وزيادة على هادشي تهليتي ليا في الرجيلات. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخر حيت هاد الحركات كلهم راه مهمين. عندكم تنساو شي حاجة حطي الفيديو قدامك وتفرجي، حيدي كاع انتي الصوت وتطبقي ليا غير الحركات. الله يرحم مولاي ادريس. صافي الفتيات. المهم البنات من بعد ما كنساليو المساج ديالنا كنجيو للغليسيرين كندهنو به مزيان رجيلاتنا، ومن بعد كنلبسو بلاستيكات وكنديرو التقاشر وكنعسو حتى الصباح. ملي كتفيقي كتلقاي رجيلاتك بحال ديال les bébés الصغار كيكونوا رطبين على مزيناتهم. وحتى لهنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو مع صحابكم، وخليو ليا شنو بغيتو يكون في الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم الاضاءة راه ما مساعدانيش في الكوزينة. دابا غنصور لكم ال final بعد ما خليت الميكا غير 10 دقائق، مشيت صورت لكم في الصالون. وبسلام عليكم ونوض بركة من العكز، تهلاو ليا في راسكم. bye bye.